سلام يا جماعة، إن شاء الله اليوم باش نبداو في ريفلكس ميوتاتيك ونحاولوا نبسطوه ونفسروه على الآخر. كور سهل وتصعبوش وحيدة وحيدة باش نعطيك اللي لازمك تعرفه باش تعدي كونكور متاع الباك. باهي نبداو باللي باس، يعني بالاناتومي. باهي نحطوا الفيديو. باهي باش نفسروا حاجات اللي لازمك تعرفهم باش تنجم تفهم كور كامل ساهلين، اما من غيرهم ما تنجمش تقدم. باهي احنا باش يصير لنا اي موفمون لازم عندنا دو ميسكل يتسميو ميسكل انتاغونيست، يعني يخدموا عكس بعضهم. يعني واحد مسؤول على الموفمون تاع الفليكسيون والاخر مسؤول على الموفمون تاع الاكستنسيون. باهي احنا في الاناتومي ديما عندنا العظم هذايا ما بين دو ميسكل، ولا هاولا هنا العظم هذايا اونتر دو ميسكل. باهي هذوما لي دو ميسكل تسموا انتاغونيست. لهنا خدينا ليكزامبل نتاع اليد، هذايا لوس دو بغا يتسمى اوميروس. باهي وعندنا هذايا الفوقاني يتسمى بيسيبس واللوطاني يتسمى تريسيبس. في الحالة هذه اليد محلولة، ديما البيسيبس يكون رولاشي والتريسيبس يكون كونتراكتي. باهي لهنا احنا كي نجيو نحاولوا باش نهزو اليد، اوب هكا هزينا اليد، لهنا صارت لنا اون موفمون دو فليكسيون اللي هي موفمون تاع هزة اليد. كيما قلت لكم كونتراكسيون تاع البيسيبس هي كي انتريني ان موفمون دو فليكسيون ويتسمى ميسكل فليشيسور، يعني اللي يعمل الموفمون تاع فليكسيون يتسمى ميسكل فليشيسور. باهي شدوا معايا هيك، اوب كامل نحب نهبطوا اليدين، كملنا هبطنا. لهنا شنيا صارت ان موفمون ديكستنسيون اللي هي عاودنا حلينا اليد. لهنا كي نجي نشوف نلاقاو اللي التريسيبس سو كونتراكت والبيسيبس هو سو رولاج. دونك لهنا التريسيبس انترين ان موفمون ديكستنسيون يتسمى ميوسكل اكستنسور اللي هو مسؤول على الموفمون ديكستنسيون. هذوما دي نوسيون لازمكم تشدوهم وتحفظوهم وكل شيء. باهي خلينا نزيدكم حاجه واحده. احنا كي نجيو نقيسو طول متاع الميوسكل، باهي كي نجيو نقيسو طول متاع الميوسكل اون ايتا دو روبو. باهي نعاودو من الاول، اون ايتا دو روبو هذايا الميوسكل هو اللي متاع البيسيبس ابوبري 7.5 سنتيمتر. باهي اوب كي يعمل الموفمون نتاعو الكونتراكسيون شو كيفاش ما عادش 7 سنتيمتر ولا 6 ولا 5 سنتيمتر. يعني نحب نقول لك اللي كي يعمل كونتراكسيون ميوسكل يصغر الحجم نتاعو. شد معايا هذوم. باهي متفاهمين توا واحد لهنا. نرجعوا على رواحنا، خلي توا نشوفوا الريفلكس ميوتاتيك كيفاش. باهي الفيديو الريفلكس ميوتاتيك هذايا هو. دونك باش نعملوا الاكسبيريونس باش نشوفوا كيفاش تصير الريفلكس، اما بشويه راح. الريفلكس ميوتاتيك الكلكم تعرفوا عنها الديفينيسيون نتاعها، واللي هي contraction involontaire du muscle suite à son propre étirement، والا زاد نقولوا qui se pose à son propre étirement. باهي والرول نتاعها معروف اللي هو المانتيان نتاع البوستور والاكيليبر نتاع الكور. لهنا قبل ما نشوف الليجوند وقبل الواحد فما حاجات لازمكم تحفظوهم، لي شيما لازمكم تحفظوهم، لي شيما هذوما ولا لي شيما نتاع الموالي بينيير ولا حاجات هذوما الكل لازم تفهموهم. باهي هذه الريفلكس باش نعملوها اليوم هي الريفلكس اشيليان. باهي باش نشوفوا كيفاش تصير ومن بعد نفسروا. لهنا ستينو ستيمولاسيون يمشي ان ميساج نيرفو سنسيتيف للموالي بينيير اللي هو السونتر نيرفو، يخرج من غاديك سو ميساج نيرفو موتور وتعمل لنا اكستنسيون تاع البي. باهي لهنا خلينا نحطوا لي جونت. باهي اخزر تو احنا عملنا ستيمولاسيون حاجه فيزيك بالضربه، كيفاش باش تولي لنا ان ميساج نيرفو لهنا باللي ريسبتور سنسوريال اللي هما لي فيسو نورو مسكولير. شدوا معايا الحكايه هذه، الفيسو نورو مسكولير هما الريسبتور سنسوريال اللي هما باش يحاولوا لنا الستيمولاسيون الميساج نيرفو غاديك باش يتحس. اوب كي باش يتعدى يولينا ان ميساج نيرفو سنسيتيف يمشي اوب يمشينا في الفيبر نيرفو سنسيتيف. الفيبر نيرفو سنسيتيف تو في اللي كور جاي نفسروا اللي هو مناش يتكون من لي دندريت ومن الكور سيلولار، حسيروا هذوما الكل حطوا على جنب نفسروهم المره الجايه. الفيبر نيرفو سنسيتيف يتسمى افيرون خاطر يهز من برا للداخل، وكي تخرج من السنتر تمشي للبرا تتسمى افيرون. باهي
عندنا الفيبر نيرفوز سنسيتيف اللي هو باش يهزلنا الميساج نيرفو سنسيتيف باش يدخل لهنا كيفاش باش يدخل. احنا عندنا نير راشيديان فيه دي فيبر نيرفوز كو سوا لي فيبر نيرفوز سنسيتيف ولا موتريس. الفيبر نير راشيديان هذا به عندنا النير الراشيديان يتكون من دو راسين، واحد دورسال وواحد فونترال. به الدورسال شدوا معايا ديما فيه الفيبر نيرفوز سنسيتيف، والفونترال ديما فيه الفيبر نيرفوز موتريس. هذوما حاجات لازمكم تشدوهم وما تغلطوش فيهم جمل. به لهنا يدخل لنا الميساج نيرفو سنسيتيف، يدخل للموالي بنيير، هي لهنا باش تحول لنا الميساج نيرفو سنسيتيف الميساج نيرفو موتور. فهمتوا معناها باش يدخل سنسيتيف يخرج موتور، اللي باش يهزوا الميساج نيرفو موتور يتسمى موتو نورون، اللي هما باش يهزوا اوب يخرجوا يمشيو في النير راشيديان في الفيبر نيرفوز موتور اللي موتريس سامحوني يتسمى فوا افيرون كيما قلت لكم باش يهز من السونتر للميوسكول معناها للبرا. اوب يمشي الميساج نيرفو في الفيبر نيرفوز موتريس اللي يوصل للميوسكول الفليشيسور دو بيي اللي يوصل اللي حاجتنا بيه احنا باش يعمل لنا اكستنسيون دو بيي. به لهنا هذايا زاد هذه بلاك موتريس تو نزيدو نفسروها بشوي بشوي في لي فيديو. به هذوما هذه نوسيون لازمك تشدها وتفهمها باش تنجم تفهم الكور الكل. افهم حاجات هذه كيفاش تصير لا ريفلكس ميوتاتيك، هذه لا ريفلكس اشيليان. به ان شاء الله نتصور هذه مفهومه. به خلينا نتعداو نترجموا هذايا الكل في كتيبه. به عندنا لا سونسيبيليتي دو موسكل ديسبارو دوب ما ضربنا بعديك ديسباريت ما عادش يحس الانسان في الوجيعه. Donc les faisceaux neuromusculaires constituent des récepteurs sensoriels indispensables au déclenchement du réflexe myotatique. La stimulation de ces récepteurs provoque la production d'un message nerveux sensitif. تشد اللي les faisceaux neuromusculaires هما des récepteurs sensoriels معناها يصير فيهم la production du message nerveux. شدها هذه ما تنساهاش. la moelle épinière et le centre nerveux de réflexe myotatique. باهي مش نتاع لي ريفلكس الكل، هي مسؤوله سنتر نيرفو نتاع لي ريفلكس ميدولير الكل منهم لا ريفلكس ميوتاتيك. elle transforme le message nerveux sensitif en message nerveux moteur. يعني باش تحول لنا الميساج نيرفو سنسيتيف لميساج نيرفو موتور. به تصور سهل هذه مفهوم. نتعدى le nerf rachidien assure la transmission du message nerveux كما قلت لكم. هو النير راشيديان نلقاو فيه الفيبر نيرفوز سنسيتيف وموتريس. دونك هو il assure la transmission de message nerveux يهز ويجيب. لهنا le muscle étiré extenseur et son antagoniste اللي قلنا باش تصير اي موفمون لازم ديما عندنا ميسكل اكستنسور وفليشيسور اللي هما دو ميسكل يتسموا antagoniste هما les organes effecteurs. Les deux racines rachidiennes n'ont pas le même rôle. Les racines dorsales كما قلنا هما destinées للرول سنسيتيف والراسين فونترال ديستيني للرول موتور. هذوما حاجات لازمكم تشدوهم بالحق تري امبورطون باش نجمو تفهموا الكور الكل. باهي دونك لهنا الفيديو هذايا وفاء، ما تنساش تعمل ابوني ولايك وبارتاجيو الفيديو ما بينكم وما بين صحابكم وخدموا جرس باش لكم اي جديد. سينون نتقابلوا في الفيديو الجاي ان شاء الله ربي ينجح.